أهلا بيكم. عرفنا مع بعض الحلقة اللي فاتت قصة الجماعات الإسلامية والتنظيمات الجهادية منذ بداية نشأتها وحتى توقفنا عند الحرب السوفيتية على أفغانستان، اللي عرفنا إنها كانت واحدة من أهم المحطات المحورية في مسار تطور هذه الجماعات والتنظيمات، وده ببساطة لأنه برز خلالها زي ما عرفنا الحلقة اللي فاتت أهم شخصية جهادية على الإطلاق في العصر الحديث، والأب الروحي لكل المجاهدين في العالم، أسامة بن لادن، مؤسس أهم تنظيم جهادي في العصر الحديث، وهو طبعا تنظيم القاعدة. هذا التنظيم الذي شكل ظهور الحقيقة نقطة التحول الأخطر في فكر واستراتيجية التنظيمات الجهادية إلى الأبد، وذلك عندما دعا بن لادن إلى ما يعرف بالجهاد العالمي، اللي هو التحول من قتال العدو القريب اللي هي الأنظمة والحكومات الكافرة في رأيه اللي موجودة في بلداننا، إلى قتال العدو البعيد اللي هي الولايات المتحدة الأمريكية ومصالحها في شتى أنحاء العالم، والتي رآها بن لادن رأس الأفعى لكل الشرور الموجودة في العالم. فنركز بقى مع بعض ويلا بينا نحكي حكاية. الحكاية ببساطة إنه بعد التضييق الأمني على الجهاديين في منطقتنا أو في بلداننا خلال سبعينيات وثمانينيات القرن الماضي، بعد العمليات الإرهابية العنيفة جدا الحقيقة التي قاموا بها خاصة طبعا في مصر وسوريا وكذلك حتى في السعودية، سافر أو لنقل هرب أغلب هؤلاء الجهاديون أو أصحاب الفكر الجهادي إلى أفغانستان، بدعم طبعا وتشجيع من حكوماتهم التي أرادت التخلص منهم دون أن تعلم أن هذه الخطوة سوف ترتد عليهم بشكل أخطر مما كان، زي ما هنشوف كمان شوية. المهم عرفنا مع بعض الحلقة اللي فاتت أو ختمت معاكم الحلقة اللي فاتت إنه خلال سنوات الحرب الأفغانية ال10 تلاقى هؤلاء الجهاديون على الأراضي الأفغانية التي أصبحت حينها ساحة جهاد عالمية ضد السوفيت. كان بقى من أهم هؤلاء الجهاديون على الإطلاق قطبي المجاهدين العرب في أفغانستان، الشيخ عبد الله عزام والشيخ أسامة بن لادن. بالنسبة الأول لعبد الله عزام الفلسطيني الأصل، فقد عرف الحقيقة بأنه الأب الروحي للمجاهدين العرب في أفغانستان، حيث أسس هناك ما عرف بمكتب الخدمات في عام 1984، والذي استقطب من خلاله المجاهدين العرب القادمين لأفغانستان، وكذلك أيضا أسس مجلة الجهاد اللي استخدمها لحث وتشجيع العرب على الجهاد في أفغانستان. أما بقى بالنسبة لأسامة بن لادن فقد استغل الحقيقة ثراءه وثراء عائلته السعودية المعروفة في تمويل المجاهدين العرب في أفغانستان بأموال كبيرة جدا الحقيقة، وكذلك أيضا أسس بدوره معسكرات لاستقبال وتدريب المجاهدين العرب في أفغانستان، ومن ثم بقى وضع لها ما عرف بسجل القاعدة أواخر 1988، بمعنى قاعدة بيانات لهؤلاء المجاهدين ولكل ما يتعلق بهم، واللي طبعا جاء منها اسم تنظيم القاعدة. وكان ذلك بالمناسبة بالتعاون مع الجهاد المصري الشهير أيمن الظواهري الذي اتخذه بن لادن مساعدا له بعد أن سافر إلى أفغانستان عقب خروجه من السجن بعد اعتقاله مع كثير من الإسلاميين في واقعة اغتيال الرئيس المصري محمد أنور السادات اللي طبعا شفناه مع بعض الحلقة اللي فاتت. المهم انتهت الحرب الأفغانية السوفيتية بحلول عام 1989، وتمكن بالفعل هؤلاء المجاهدون العرب من مساعدة الأفغان في إخراج السوفيت من الأراضي الأفغانية، وبمساعدة طبعا الولايات المتحدة الأمريكية العدو اللدود للسوفيت، وكذلك أيضا بمساعدة الدول العربية، زي طبعا ما عرفنا قصة هذه الحرب في حلقة الحرب الباردة. وبقى بعد نهاية هذه الحرب اللي حصل ببساطة شديدة أنه برز على السطح المشكلة الكبرى التي كان الجميع ينتظرها، وهي ماذا يفعل الآن هؤلاء المجاهدون العرب بعد أن انتهت الحرب؟ فأمريكا التي مولتهم ودعمتهم بالأمس قد تخلت عنهم اليوم، وكذلك أيضا بلدانهم العربية قد رفضت عودتهم خشية طبعا أن يقوموا بما كانوا يفعلونه من عمليات إرهابية. الحل حصل ببساطة شديدة إن هؤلاء المجاهدين العرب قد تبنوا تيارين مختلفين. التيار الأول هو إن فئة منهم قد قررت وبأي طريقة الحقيقة أن تعود لبلادها لاستكمال ما كانوا يفعلونه قبل الحرب السوفيتية الأفغانية، اللي هو تحرير أوطانهم من الأنظمة والحكومات الكافرة في رأيهم، ومن ثم تأسيس دولة إسلامية فيها، زي طبعا ما شفنا حكايتهم أو بداية حكايتهم الحلقة اللي فاتت. أما بقى التيار الثاني فهم المجاهدون العرب اللي التفوا حول دعوة أسامة بن لادن إلى ما يعرف بالجهاد العالمي، اللي هو زي ما قلت التحول إلى قتال العدو البعيد
اللي هي الولايات المتحدة ومصالحها في شتى أنحاء العالم، خاصة الحقيقة بعد اغتيال الشيخ عبد الله عزام ومعه ابنيه في ظروف غامضة في نفس عام نهاية الحرب أواخر 1989. وبالتالي أصبح بن لادن هو الرمز الأوحد، ده غير طبعا انه كان المصدر الاهم ان لم يكن الوحيد الحقيقه لتمويل هؤلاء المجاهدين العرب. طيب واحده واحده بقى تعالوا نتعرف على حكايه كل طيار من الطيارين دول. بالنسبه للطيار الاول فبالفعل عاد الحقيقه بعض المجاهدين العرب الى اوطانهم واستكملوا العمليات الجهاديه او الارهابيه فيها، ولذلك شهدت الحقيقه المنطقه العربيه بعد نهايه الحرب السوفيتيه الافغانيه في تسعينيات القرن الماضي موجه عنيفه جدا الحقيقه ودمويه من العمليات الارهابيه، عرفت حتى بموجة العائدين من أفغانستان، خاصة في كل من مصر والجزائر. بالنسبة الأول لمصر فقد عادت مرة أخرى كل من الجماعة الإسلامية وتنظيم الجهاد المصري الذي قد تزعمه الآن أيمن الظواهري من أفغانستان، وقام بالحقيقة بعدد كبير جدا من العمليات الإرهابية التي استهدفت في البداية رجال الدولة المصرية كما كان الحال سابقا، زي ما شفنا مع بعض حكاية نشأتهم الحلقة اللي فاتت، حيث اغتال الجهاديون في البداية رفعت المحجوب رئيس مجلس النواب أو مجلس الشعب الأسبق عام 1990، وكذلك حاولوا اغتيال كل من عاطف صدقي رئيس الوزراء الأسبق، وكذلك اللواء حسن الألفي وزير الداخلية الأسبق عام 1993، بل وحتى حاولوا الحقيقة أكثر من مرة اغتيال رأس الدولة المصرية نفسها الرئيس محمد حسني مبارك. ولعل طبعا أشهر تلك المحاولات هي محاولة اغتياله في أديس أبابا خلال زيارته لأثيوبيا عام 1995، بل وحتى وصلت الحقيقة هجمات الجهاديين إلى المصالح المصرية في الخارج، كما حدث من تفجير السفارة المصرية في إسلام آباد بباكستان من قبل أعضاء تنظيم الجهاد في عام 1995. ده غير بقى محاولات اغتيال المفكرين والمثقفين، كما حدث مثلا مع المفكر المصري فرج فودة اللي تم اغتياله بالفعل عام 1992، وكذلك محاولة اغتيال الأديب المصري الشهير نجيب محفوظ عام 1995. ولكن حال الأمر اللافت للنظر في سلوك الجهاديين في مصر في تلك الفترة هو تحولهم الخطير الحقيقة من استهداف رموز ورجال الدولة المصرية إلى استهداف القطاع الاقتصادي، خاصة أهم شريان له في مصر اللي هو القطاع السياحي، على أساس أن ضرب الاقتصاد المصري سوف يؤدي في الأخير إلى إسقاط الدولة المصرية اللي هو هدفهم الأكبر. ولذلك شهدت حقبة التسعينات تنفيذ عدد ليس بالقليل الحقيقة من العمليات الإرهابية التي استهدفت قتل السياح الأجانب، وعلى طبعا أهمها وأشهرها على الإطلاق هي مذبحة الأقصر عام 1997، أكثر العمليات الإرهابية دموية حتى هذا الوقت في مصر، حيث قتل خلال الحقيقة ما يقارب 60 سائح في مدينة الأقصر، وأحدثت طبعا حينها ضجة كبرى في الدولة المصرية جعلتها تشن حملة اعتقال موسعة جدا الحقيقة ضد كل من يشتبه به في تبني الأفكار الجهادية. بل وأحدثت كذلك الحقيقة بشاعة تلك العمليات ضجة كبرى بين حتى الجهاديين أنفسهم، خاصة أعضاء الجماعة الإسلامية ممن كانوا في السجون، لدرجة أن تراجع عدد كبير منهم الحقيقة عن تبني العنف وعن تبني الأفكار الجهادية. بل ووصل الأمر إلى أن أعلن مجلس شورى الجماعة الإسلامية نفسه عام 1997 يعني في نفس العام عن بقى ما عرف بمبادرة وقف العنف، أو بقى ما اشتهر بالمراجعات الفكرية، اللي أسفرت الحقيقة عن إعلان الجماعة الإسلامية في مصر نبذ العنف مقابل الإفراج عن عدد كبير جدا أو عن الآلاف الحقيقة من أعضائها. أما بالنسبة للجزائر فقد انضم العائدون من أفغانستان بعد نهاية الحرب الأفغانية السوفيتية مباشرة إلى ما عرف بقى هناك بالجماعة الإسلامية المسلحة، التي قامت الحقيقة بعدة عمليات إرهابية في الجزائر خلال عقد التسعينيات بهدف إسقاط نظام الحكم فيها وإقامة دولة إسلامية، خاصة الحقيقة بعد أن ألغت السلطات أو الجيش الجزائري حينها نتائج فوز الحزب الإسلامي المعارض المعروف بالجبهة الإسلامية للإنقاذ في الانتخابات البرلمانية عام 91. وقد كانت بالمناسبة تلك العمليات الإرهابية في قمة العنف والدموية، لدرجة أن طالت الحقيقة أقارب الضباط الجزائريين من النساء والأطفال، بل وحتى كذلك طالت القرويين الجزائريين اللي ارتكب ضدهم الحقيقة في تلك الفترة مجازر دموية بشعة نتج عنها ضحايا بالآلاف. الأمر بقى اللي أدى في النهاية إلى غضب الشعب الجزائري بشكل كبير جدا على تلك الجماعة الإسلامية المسلحة، بل وحتى عارض قادة الجبهة الإسلامية للإنقاذ تصرفات أعضائها، لدرجة أن وصل الأمر للاقتتال الداخلي فيما بينهما،
ولذلك تفككت في الأخير تلك الجماعة المسلحة وانشق أعضائها عنها حتى انهارت في نهاية المطاف بحلول أوائل الألفينات. طيب ده كده بالنسبة للتيار الأول وموجة العنف التي قام بها العائدون من أفغانستان في أوطانهم خلال عقد التسعينات خاصة في مصر والجزائر. نيجي بقى للأهم، لحكاية التيار الثاني، تيار بن لادن وتنظيم القاعدة، أو بقى ما عرف بتيار الجهاد العالمي. حكاية التيار ده ببساطة شديدة إن بن لادن وبعد نهاية الحرب السوفيتية الأفغانية عام 1989 عاد إلى موطنه السعودية، ولأسباب ما بقى فيها حتى وقعت أحداث حرب الخليج الثانية 1990 عندما احتل صدام حسين الكويت زي ما شفنا طبعا بالتفصيل في حلقة حروب الخليج. المهم بقى هنا عرض بن لادن على ملك السعودية حينها الملك فهد أن يرسل مجاهديه العرب للدفاع عن الأراضي السعودية ضد أي غزو عراقي محتمل، إلا أن الحقيقة الملك فهد رفض طلبه ولجأ طبعا زي ما شفنا في الحلقة إلى الولايات المتحدة الأمريكية وحلفائها من الدول الغربية والعربية. ولذلك غضب طبعا بن لادن وأعلن رفضه لهذا الأمر، بل وحتى بالمناسبة أفتى بأن وجود الأجانب على أرض الحرمين الشريفين هو انتهاك لقدسيتها ولا يجوز شرعا. المهم في الأخير غادر بن لادن وسريعا جدا وللمرة الأخيرة موطنه السعودية، وعاد مرة أخرى إلى أفغانستان التي كانت حينها الحقيقة في حالة من الفوضى العارمة بسبب اقتتال الفصائل الأفغانية فيما بينها على الحكم بعد خروج السوفيت. وهنا بقى الحقيقة أمر بن لادن مجاهديه العرب بعدم التدخل والمشاركة مع أي فصيل أفغاني وأن يبقوا على الحياد في محاولة طبعا منه للصلح بينهما، ولكنه في الحقيقة فشل في هذا الأمر، بل وشعر أنه غير مرحب به في أفغانستان ومهدد حتى على حياته، فقرر بقى في النهاية أنه يغادر أفغانستان بحلول عام 1991 ويتوجه إلى السودان التي كانت حينها تحت هيمنة وسيطرة تيار إسلامي بقيادة الزعيم السوداني المعروف الشيخ حسن الترابي، زعيم بقى ما عرف بالجبهة الإسلامية القومية في السودان، اللي انقلب على الحكومة السودانية المدنية في عام 1989 ومن ثم استدعى أكبر أعضاء الجبهة الإسلامية رتبة وهو المشير عمر البشير ليتولى رئاسة الجمهورية السودانية حينها. المهم بقى اللي يهمنا أنه عقد كل من عمر البشير وحسن الترابي مع بن لادن اتفاق يفضي بتشغيل واستثمار أموال بن لادن الهائلة في السودان مقابل سماح السودان له بالعيش فيها وتأسيس معسكرات لتدريب مجاهديه، وهو ما حدث بالفعل. بل وسريعا جدا الحقيقة وفي ظل موجة العنف الجهادي اللي اجتاحت المنطقة العربية زي ما شفنا من شوية، وتحديدا في عام 1993 بدأت شجرة تنظيم القاعدة تؤتي أكلها عندما قام مجموعة من أفرادها بقيادة جهادي باكستاني يدعى رمزي يوسف بتنفيذ أول عملية إرهابية في قلب الولايات المتحدة الأمريكية نفسها، بل والغرابة كانت بالمناسبة في برجي مركز التجارة العالمي بمنهاتن أيضا، حيث استهدفوا الحقيقة أحد البرجين بسيارة مفخخة أودت بحياة 6 أشخاص وجرح أكثر من 1000. ثم بعدها بعامين وتحديدا في عام 1995 وقع هجوم آخر في السعودية بسيارة مفخخة على مقر الحرس الوطني بالرياض أودى بحياة 6 أشخاص بينهم 5 جنود أمريكان، ده طبعا غير عشرات الجرحى. وكذلك أيضا في السعودية تم تفجير أبراج الخبر اللي نتج عنها مقتل 19 جندي أمريكي وجرح المئات. ورغم الحقيقة أنه لم يثبت بشكل قاطع ضلوع أسامة بن لادن وتنظيمه تنظيم القاعدة في هذه العمليات بشكل مباشر، إلا أنه طبعا أصابع الاتهام قد وجهت إليه، ولذلك الحقيقة تزايدت الضغوط الدولية على السودان لطرد بن لادن وتنظيمه أو مجاهديه، خاصة من قبل السعودية اللي قد سحبت أصلا الجنسية من بن لادن في عام 94 وجمدت أيضا أمواله. ولذلك الحقيقة وصلت العلاقة ما بين الحكومة السودانية وما بين بن لادن إلى حائط مسدود. قرر على إثر بن لادن أن يترك السودان ومعه كذلك بالمناسبة مساعده أيمن الظواهري الذي قد سافر هو الآخر إلى السودان بعد أسامة بن لادن بعامين تقريبا في عام 1993، وتزعم بالمناسبة من هناك تنظيم الجهاد المصري اللي شفنا عملياته من شوية في حقبة التسعينات في مصر. المهم في الأخير عاد كل من بن لادن وأيمن الظواهري إلى أفغانستان عام 1996، والتي قد أصبحت الآن الحقيقة مستقرة نوعا ما بسيطرة حركة طالبان عليها بقيادة زعيمها والأب الروحي لها الملا عمر، الذي رحب الحقيقة ببن لادن وسمح له بالاستقرار في أفغانستان، بل وسمح له أيضا باستئناف نشاطه فيها تقديرا لما يبدو لدوره في الحرب الأفغانية السوفيتية. وهناك بقى الحقيقة وسريعا جدا استعاد أسامة بن لادن نشاطه حتى جاءت لحظة الحسم
اللحظة التي انتظرها أسامة بن لادن طويلا جدا ليحول فيها قناعاته وأفكاره إلى تطبيق فعلي وعملي على أرض الواقع، أو يعني بمعنى بسيط جدا يعلن البداية الحقيقية للجهاد العالمي. لأنه في فبراير من عام 1998 أسس أسامة بن لادن مع أيمن الظواهري وبعض القادة الآخرين ما عرف بالجبهة الإسلامية العالمية لجهاد اليهود والصليبيين. أصدر بقى حينها من خلالها بيان واضح جدا للعالم كله يدعو فيه إلى قتل الأمريكان واليهود في كل مكان وزمان حتى يخرجوا من أرض الإسلام ويتحرر كل من المسجد الأقصى والمسجد الحرام على حد قوله. وبالفعل بدأ الحقيقة تنظيم القاعدة باستهداف المصالح الأمريكية في العالم، وفي نفس العام بداية من تفجير السفارتين الأمريكيتين في كينيا وتنزانيا بسيارات مفخخة نتج عنها طبعا مئات القتلى والجرحى، ثم بعدها استهداف المدمرة الأمريكية USS كول عام 2000 بتفجير انتحاري عند ميناء عدن في اليمن نتج عنها هي الأخرى مقتل 17 أمريكي وجرح 39 آخرين. ثم بقى جاء في العام التالي موعد الحدث الأكثر رعبا في تاريخ الولايات المتحدة الأمريكية، وهي طبعا هجمات 11 سبتمبر عام 2001 التي تعتبر أكثر العمليات الإرهابية شهرة على الإطلاق، حيث خطط حال العملية الرجل الثالث في تنظيم القاعدة المعروف بخالد الشيخ محمد، وذلك لمفاجأة أمريكا في عقر دارها. وطبعا وافقه بن لادن على الخطة، ومن ثم بقى تم الاستعداد لها قبلها بعامين، واختيار الطيارين الأربعة وتعيين قائد لهم وهو بالمناسبة المصري محمد عطا. وبالفعل تم الهجوم في صباح يوم 11 سبتمبر، وضرب كل من مبنيي التجارة وكذلك مبنى البنتاجون كل منهم بطائرة، بينما فشلت الحقيقة الطائرة الرابعة في الوصول لهدفها الذي كان يعتقد أنه كان الكونجرس أو البيت الأبيض. طبعا سقط خلال تلك العملية ما يقارب 3000 قتيل، ده غير طبعا آلاف الجرحى، وسط دهشة وذهول الأمريكان بل وكل العالم حينها الحقيقة. ولذلك حتى خرج الرئيس الأمريكي بعدها مباشرة اللي هو جورج بوش الابن وأعلن ما عرف بالحرب على الإرهاب، أو بقى ما أطلق عليها هو الحملة الصليبية العاشرة. وبالفعل شنت الولايات المتحدة الأمريكية حربا كبرى على أفغانستان عام 2001 للقضاء طبعا على بن لادن وتنظيمه فيها، ثم بعدها غزت العراق عام 2003 كونها كانت في نظر الإدارة الأمريكية أحد الدول الراعية للإرهاب، زي طبعا ما عرفنا حكاية السبب ده بالتفصيل في حلقة حروب الخليج. المهم في الأخير لم تتمكن في البداية أمريكا وحلفائها من تحقيق هدفها من القضاء على بن لادن أو حتى على مساعده الظواهري اللذان هربا إلى جبال أفغانستان الوعرة، رغم أن قوى التحالف الحقيقة قضت وقبضت الحقيقة على العشرات من أعضاء تنظيم القاعدة ودمروا أغلب معسكراته. وكنتيجة لمقتل العشرات من قادة تنظيم القاعدة في تلك الفترة التي أعقبت الحرب الأمريكية على أفغانستان عام 2001 تحول حال العمل فيها من التسلسل الهرمي إلى النظام الشبكي. يعني ببساطة شديدة تحول العمل فيها من العمل المركزي من قبل أسامة بن لادن ومساعديه إلى نظام شبكي مكون من عشرات المجاهدين في كل أنحاء العالم ممن تبنوا فكر القاعدة وأعلنوا انتمائهم لها، خاصة الحقيقة بعد انتشار الإنترنت والمنتديات أوائل الألفينات، اللي هو يعني ببساطة شديدة مجموعة من الأفراد بتتبنى فكر القاعدة وبتعلن انتمائهم لأسامة بن لادن ولتنظيم القاعدة، وبيسموا بقى نفسهم تنظيم القاعدة في بلاد كذا، يعني تنظيم القاعدة في بلاد الحرمين، تنظيم القاعدة في بلاد الرافدين، تنظيم القاعدة حتى في تركيا وهكذا. والأهم بقى والأخطر إنهم قاموا بالفعل بتنفيذ تفجيرات وعمليات انتحارية لدرجة أن شهد العالم كله أوائل الألفينات موجة عنيفة ودموية لم يشهد العالم الحقيقة قبلها مثيل. تقريبا العالم كله تحول لساحة جهاد، ومش بس ضد الأمريكان وضد اليهود بل تقريبا ضد الجميع غير مسلمين ومسلمين. تعالوا بقى سريعا احكي لكم ملخص اهم تلك العمليات. عندنا الاول تفجير عدة مجمعات سكنية يقطنها سعوديين واجانب في الرياض عام 2003، وايضا تفجير مبنى الامن العام في الرياض عام 2004 من قبل جماعة سمت نفسها تنظيم القاعدة في بلاد الحرمين، وايضا تفجير معبدين يهوديين وبنك والقنصلية البريطانية في اسطنبول في تركيا عام 2003 من قبل أيضا جماعة سمت نفسها بتنظيم القاعدة في تركيا، وده كان في رأيهم لدعم تركيا للتحالف الغربي على المسلمين. ده غير بقى الحقيقة تنفيذ عدد كبير جدا جدا من العمليات الانتحارية في العراق عقب الغزو الأمريكي لها،
كتفجير مبنى الأمم المتحدة في بغداد، وكذلك تفجير مسجد الإمام علي في النجف عام 2003، وأيضا تنفيذ عدة عمليات انتحارية في تجمعات شيعية في يوم عاشوراء في كل من كربلاء والقاذمية عام 2004، ثم أيضا تنفيذ سلسلة تفجيرات في مجمع القحطانية الذي يقطنه الأزيديون عام 2007. والعملية دي كانت بالمناسبة العملية الإرهابية الأكثر دموية في العراق منذ بداية الغزو الأمريكي، لأنه قتل خلالها تقريبا ما يقارب 800 قتيل، وجرح ما يقارب 1500 إنسان. وكانت طبعا كل تلك العمليات في العراق من قبل جماعة سمت نفسها بجماعة التوحيد والجهاد، أو بقى ما أصبحت تعرف لاحقا بتنظيم القاعدة في بلاد الرافدين، والتي تعتبر بالمناسبة النواة الأولى لتنظيم داعش، زي ما هنعرف الحلقة الجاية بالتفصيل. بعد كده بقى وصلت التفجيرات لقلب القارة الأوروبية نفسها ب10 تفجيرات كاملة استهدفت 4 محطات للقطارات في العاصمة الأسبانية مدريد عام 2004، ردا على مشاركة أسبانيا في الحرب على العراق. ولنفس السبب أيضا نفذت عدة عمليات انتحارية في قلب العاصمة البريطانية لندن، استهدفت أيضا بعض قطارات الأنفاق، واستهدفت حافلة نقل عام 2005. وكذلك نفذت سلسلة من الهجمات الانتحارية استهدفت 3 فنادق في وسط العاصمة الأردنية عمان سنة 2005 من قبل تنظيم القاعدة في بلاد الرافدين. وكذلك الحقيقة طالت العمليات الإرهابية منطقة شمال إفريقيا بداية طبعا من مصر، كتفجيرات طبعا عام 2004 وشرم الشيخ عام 2005، وأيضا تفجيرات دهب والأزهر وميدان عبد المنعم رياض في عام 2006. ثم في كل من الجزائر وتونس تم تنفيذ أيضا عدة عمليات تفجير واختطاف أجانب، خاصة فيما بين عامي 2007 و2008 من قبل جماعة سمت نفسها تنظيم القاعدة في بلاد المغرب الإسلامي. وكذلك تم تنفيذ عدة عمليات انتحارية في عدة مواقع بالدار البيضاء بالمغرب عام 2003 من قبل جماعة أيضا سمت نفسها بالسلفية الجهادية. وأخيرا بقى تم تنفيذ هجوم على السفارة الأمريكية في صنعاء في اليمن عام 2008 من قبل أيضا جماعة سمت نفسها بحركة الجهاد الإسلامي في اليمن التابعة لتنظيم القاعدة. يعني تقريبا زي ما قلت لكم موجة بشعة وعنيفة ودموية اجتاحت العالم كله بشكل لم يسبق له مثيل، وده بس بالمناسبة في العقد الأول من الألفينات. لسه هنشوف بعد كده أكتر الحلقة الجاية. المهم في الأخير، وبعد 10 سنوات كاملة من إعلان الرئيس الأمريكي جورج بوش الابن الحرب على أفغانستان، وتحديدا في يوم 2 مايو عام 2011، تمكنت فرقة أمريكية خاصة من القضاء على بن لادن بعد أن داهمت مجمع سكني يقطنه مع عائلته في باكستان، ليطوى بذلك صفحة الرجل الأكثر شهرة وجدلا في قضية الجهاد الإسلامي في العصر الحديث، وليذهب بذلك أيضا وهج تنظيم القاعدة، ويصعد بدلا منه وهج تنظيم آخر أكثر وحشية وقسوة ودموية، وهو طبعا تنظيم الدولة الإسلامية في العراق والشام، أو تنظيم داعش، اللي هنتعرف عليه بالتفصيل الحلقة الجاية من البداية للنهاية في حلقة خاصة ليه. بس كده، ما تنسوش تبصوا على المصادر وتشوفوا السلسلة من أولها لو حابين، أو تطلعوا على خريطة السلسلة على صفحة المنتدى أو على صفحة القناة. أشوفكم على خير الحلقة الجاية. سلام.